السعال والنفث. بالرغم من أن السعال يساعد على تحريك وإخراج البلغم من الشعب الهوائية العلوية، فإنه غير مجدي في تحريك البلغم من الشعب الهوائية السفلية، لذا لا بد من استخدام طريقة أخرى من طرق العلاج الطبيعي لإخراج البلغم خارج الرئة. يساعد النفث على إخراج البلغم خارج الرئة بعد عمل العلاج الطبيعي للصدر، والنفث يتم عن طريق إدخال الهواء وإخراجه، مما يمكن الهواء من الالتفاف حول البلغم داخل الرئة وإخراجه خارج الرئة. والنفث مشابه للتنفس على المرآة. طريقة عمل النفث: اجلس بشكل مستقيم مع رفع الذقن بشكل بسيط ليسهل إبقاء الشعب الهوائية مفتوحة وإبقاء الفم مفتوحا. خذ نفسا بشكل بطيء وعميق لملء الرئة. اكتم النفس لمدة 2 إلى 3 ثواني. أخرج الهواء بقوة وبطء. كرر هذه الخطوات مرتين ثم اتبعها بالسعال لإخراج البلغم من الشعب الهوائية العلوية إلى خارج الرئة. كرر كل الخطوات السابقة من 4 إلى 5 مرات لإخراج البلغم. متى يتم عمل السعال بالنفث؟ في أي وقت يحتاج إليه طفلك بالسعال؟ أثناء أو بعد استخدام طرق العلاج الطبيعي للصدر.